وأنا أحبك كي ندوس على المدافع. مرحبا واضح، أنا فايا يونان. ماشي، يعني أنا بحب كثير كل شيء طبيعي. إذا لازم اختار شيء بلكي بصير سمرة أكثر شوي. لما كنت صغيرة كان أول platform لإلي، إنه أول الطريقة الأولى إنه سمع الناس صوتي، كنت أفتح الانترفون أنا وبالبيت وغني. كان صوتي هيك كثير يعني مثل هيك ناعم يعني، وكنت اخذ الانترفون وغني وجود يعني. فمره حدا من اللي مارقين بالطريق عم يقول انه عفوا مين عم يغني مين عم، خفت وسكرت الانترفون. فما بعرف يعني، كان يمكن اول مايكروفون بحياتي انه، فمن وقتها عرفت انه انا لا بحب غني وسمع الناس صوتي كمان. creative، عرفتي انه ما كان في انستغرام، ما كان في فيسبوك، ما كان في شيء، ما كان عندي حتى مايكروفون، بس انه عندي الانترفون، بتعرفي الصوت على الانترفون بيطلع كانه على المايكروفون، فكنت احس حالي باذاعة يعني. كل شيء كل شيء. الجلال والجمال والثناء والبهاء في رباك، في رباك، والحياة والنجاة. دمعتي كثير سخية، بتأثر بكل شيء يعني. بكون ماشية بالشارع، إذا شفت مثلا ولدين صغار عم يلعبوا مع بعض وهيك ممكن اتأثر، دمع. غنية يعني مثلا أنا بحب كثير أفلام ديزني، بقضيها من أول لآخر عم ببكي. بيضحكوا علي إخواتي. بحضر كثير مسلسلات وأفلام طبعا. بحب المطالعة، بقرا روايات. هلا على الحجر تعلمت كمان ركب بازل وقصص، وقريبا عم فكر بلش بالحياكة الصوف، عبالي اتعلم. It's like a therapy، فبتعطيكي هيك مثل كأنه بتنسي حالك، بتعملي تأمل انت عم تعملي حياكة، فعبالي اتعلم. يوم مميز لما غنيت مسرح قلعة حلب. ويا بلدنا يا زينة البلاد، تنعاد عيادك تنعاد. كانت أول مرة برجع على حلب يعني 2017، وحفلة قلعة حلب. عبالي روح بأقرب فرصة أكيد، ناطرة إنه يرجعوا يفتحوا الحدود وتصير أسهل الطلعة، وزور هيك كل المدن يعني، وما قرر إمتى بدي أرجع. هلا حاليا لا. لا مغرومة بحالي، لا عادي. مش مغرومة بحالي، مش كتير self centered وهيك، بس متصالحة مع حالي. في ثقة، في تصالح، بس كمان كتير أنا حدا بينتقد حاله يعني على كل شيء. يعني بقعد بحضر performances على المسرح أو مقابلات وهيك، بقول ليه عملت هيك ليه قلت هيك، بس بالنهاية هلا يعني شوي شوي عم بتصالح مع الفكرة إنه أنا كتير حدا يعني كتير عفوي ودايماً ما بفكر. يعني أنا وعم بعمل القصص بكون 100% على طبيعتي، فهيك عم أقول لك إنه متصالحة مع حالي إنه خلص. This is me. أبداً أبداً أبداً. ما عندي هيدا المفهوم حتى إنه يعني بحس ما بفهم هيدي المشاعر، حتى ما كثير بآمن بالحسد إنه في والله حدا عم يحسدني أو هيك، يعني بتضحك على مفهوم الخرزة الزرقاء وهدول كلهم. فما ما عندي هيدا الشيء بحياتي إنه غيرة وحسد وهيك. كل حدا بيقارن حاله مع حاله، يعني في شيء كل حدا عنده قصته، عنده ظروفه. ف ضلني قادرة كمل بهيدا المجال وضلني عم بعمل موسيقى حلوة الناس تحس حالها معنية فيها، تحس حالها إنه بتشبهها. يعني إذا بقدر كمل هيدا الشيء كل حياتي بكون حققت حلمي. آخر أغنية كانت صدى موالنا، أغنية دبكة يعني، بس هيك شوي دبكة بحداثة إذا فينا نقول. و قريبا في غنية جديدة هلا حتنزل، مفروض خلال شهر حسب الظروف اللي نحن فيها، يعني شوي عم يكون صعب، بس هي حتكون أول غنية من كلماتي وألحاني، so كثير محمسة. بكل مرة كلمتين لك الكرم. لطلع راس الجبل واشرف على الوادي وعد نجوم السماء جوزين وفرادي.